طالته هو أيضا الأيادي المجهولة وقامت بحرقه وتخريبه كليا. تعرض مقام الولي الصالح سيدي علي بن سالم بمنطقة بوعتوش من معتمدية الحامة للحرق. عملية الحرق تمت في وقت كانت فيه زاوية هذا الولي خالية من الأشخاص، وتم استعمال عجلة مطاطية وأبواب من الخشب لإشعال النيران التي أتت على كل محتويات هذا الولي وألحقت ضررا فادحا بقبته التي يعود بناؤها إلى أوائل القرن الماضي. القبة هي اللي تحوي الضريح، هي أقدم جزء في المعلم، ترجع لبداية القرن العشرين. بقية المعلم معناها معادة في السبعينات. العملية هذه حنا تمت في الليل والناس مرقدة والدنيا عشيش، معناها الليلة ظلمة، وني نخدم من السبعة متاع العشية نروح، ما عادش نجم نبات هنا، بلاد خالية وما فيهاش وين نقعد، ما نجمش نقعد. بعض الملمين بتاريخ الحامة أكدوا أن مقام الولي صالح سيدي علي بن سالم كان قد شكل خلال الحقبة الاستعمارية مكانا ملائما للالتقاء بين الفلاجة، واتخذت فيه العديد من القرارات الهامة لمواجهة المستعمر. معلم سيدي علي بن سالم يعود إلى قرابة 4 قرون مضت، وقيمة المعلم في أنه كان يحتضن جلسات يعني الفلاجة. أهالي بوعتوش استنكروا هذا الفعل وطالبوا بتتبع مرتكبيه وتوفير الحماية اللازمة لمقامات الأولياء الصالحين.